السلام عليكم. Bon, c'est le premier derby تاعي par rapport هنا في Alger. Bon, الحمد لله. حنا c'est-à-dire première mi-temps ما دخلناش bien في le jeu ولا peut-être que ما غارديناش البالون كيما غاردينا في deuxième mi-temps. Bon, حنا c'est-à-dire رطينا des occasions اللي كانوا nettes première mi-temps. ربي كيما نقول لك ربي ما فيه غير الخير، الحمد لله، c'est-à-dire un point اللي نقنعوا بها. مازال ان شاء الله المسيرة طويلة تاعنا في ال championnat. حنا نخدموا match par match وفي ال maximum ان شاء الله باش نعاودوا نردوا الحياة جديدة ان شاء الله les 3 points اللي راحوا لنا. حنا رانا خدامين في le tout ان شاء الله. باقي الناس راه عارفه المشاكل اللي صاريه، mais الحمد لله حنا l'essentiel كي ندخلوا le match نسالوا المشاكل. C'est-à-dire الحمد لله ان les joueurs كاع كانوا ولاد فاميليا، كاع خدمنا اليوم، كنا يد وحده. Mais dommage كان خاصنا les 3 points، ربي ما كتبش، نخففها الماتش ان شاء الله. Bon, c'est vrai, parce que كاين بزاف ناس اللي ما كانوش يستناو في ال CRB في هذا peut-être في le début تاع ال championnat، malgré tout المشاكل اللي رانا نواجهوا فيها ولا رانا حنا c'est-à-dire نتخبطوا معاها. Mais الحمد لله، قلت لك كي ندخلوا لل terrain نساو كاع المشاكل. الحمد لله رانا une famille، وان شاء الله نخدموا باش نحققوا اهم ان شاء الله. Bon, شو نقول لك، bon, الانصار مشكورين parce que ما نساوش خيرهم. Peut-être que ماشي هما اليوم اللي دخلوا بقوة اللي عاونونا واللي ساهموا معانا واللي شجعونا، بالك كنا ندخلوا بالك moralement zéro. الحمد لله شغل دخلنا تفاعلنا، لقينا les supporters اللي قالوا فينا ولقينا ستاد معمر الحمد لله. C'est-à-dire نشكرهم بزاف على الثقة اللي راهم دايرينها فينا، وحنا ثاني c'est-à-dire ما نخيبوش الامل تاعهم، ما نخيبوش الثقة اللي راهم دايرين فينا، ورانا في le tout ان شاء الله نخدموا ونديروا لهم مثلا ان شاء الله chaque match نخرجوا فرحانين ان شاء الله. Bon, حنا c'est vrai que وفاق سطيف نعرفوه، c'est-à-dire ça fait même pas 4 jours ولا يلعب contre مولودية الجزائر اللي ربحوا 1-0. Bon, حنا ثاني c'est-à-dire حنا خدامين كيما يقول لك، حنا ثاني نروحوا شغل نكونوا ند للند ان شاء الله، ولا جات مرة لا جات مرحبا بها ان شاء الله. Parce que vu les occasions qu'on avait, malheureusement ما قدرناش نسجلوهم. شعال كان في يومه، هذا هو الدربي، تلعب على جزئيات صغيره. ما قدرناش نسجلوا الهدف رغم الفرص العديدة اللي كان عندنا، ما قدرناش نسجلوا الهدف. هذا هو الدربي. واش تحب نقول لك انا، هذه ما فريقي السابق، oui، بالك vu le vécu تاعي في هذاك الفريق وكذا، لكن الادارة اللي هنايا انا ما نقدرش نقول بهذه الاداره، ما نقدرش نقول فريقي السابق، سامحوني. انا بهذه، لا، ما نقدرش نقول بهذه الادارة بلي انا فريقي السابق parce que خرجوني من la petite porte, je peux dire ça. الشعب ديالنا وين نحبوا الشعب، mais ادارة كهذه انا صراحة شغل عيب تحكم المولوديه. Déjà الايامات اللي وصل هاد الايامات اللي فاتوا، c'est pas digne d'un grand club que l'MCA. صراحة ادارة كما هذه انا ما نقدرش نقول فريقي السابق. نهار تروح هذه الادارة نقدر نقول لك انا فريقي السابق. Bon, déjà, بسم الله الرحمن الرحيم، déjà on n'a pas perdu، ما خسرناش، on n'a pas pris de but، هذا هو positif. و il y avait moyen de gagner un match. ما نقطة كما قلنا هنا احسن ولا شيء. يخص هدف، يخص but. On est toujours en manque d'efficacité, manque de réalisme. Si, c'était positif, الحمد لله, c'est pour ça ils ont bien réagi. هكذا يعاونوا النادي تاعهم، ماشي ب les insultes ولا بالحاجة. عندهم الحق يزعفوا، mais الشتائم mais اليوم كانوا positifs وبان شوية على les joueurs. ان شاء الله القادم خير. C'est normal après deux défaites, après tous les événements qui sont passés en équipe, côté joueur, que je la peur au ventre. Hein. C'est la peur de bien faire ou la peur de mal faire. تعادل خارج الديار نقولوا انطلاقة جديدة. ان شاء الله تكون انطلاقة جديدة. احنا كنا حابين نفوزوا، on joue les matchs pour les gagner. لا لا، عملنا درت changement، دخلت تبي offensif ودخلت، كنا نلعبوا بثلاثة، دخلت شيبي offensif، كنا حابين نفوزوا. دمو ضربوه هنا ماشي خطيرة، à tout moment on allait passer à 4، يعني à tout moment كنا نخرج واحد كي طاح هو j'ai choisi de faire sortir دمو. 4-3-3. كان ايجابي، ما نقدرش نقول كان ايجابي مثلا اهداف، mais on était plus versé vers l'offensif. لا لا، كانوا les choix. Choix, de toute façon, حنا on est parti sur un système de base. قلنا si ça marche bien, on va ramener on est avec deux attaquants، دخلنا trois attaquants بعدنا، تبي، شيبي وسويبان. شيخ، شفنا مردود كبير الحارس شعال، نقدروا نقولوا العودة تاعو؟ شعال c'est un grand gardien، مشكل كان هنا في راسو، c'est tout، mais c'est un grand gardien، c'est un gardien d'avenir. لازم نعاونوه، le public، les journalistes، حنا les éducateurs. ان شاء الله، ان شاء الله c'est une période، c'est un grand gardien، c'est un gardien d'avenir. Donc انا ça m'étonne pas، حنا نعرفوه tous les jours à l'entraînement، sérieux، appliqué. انا شوية متاثر شوية من الشتائم تاع ال public، mais ان شاء الله تعود، ان شاء الله يعود لمستواه العادي. علاش la première période كنتو تلعبوا chaque 3 jours، هاد الخطرة تكون عندكم سبعة، بالك c'est un bon moment؟ Bien sûr, حنا on a commencé avant tout le monde. كان معنا les voyages تاع دبي، ال voyage تاع البحرين، ال voyage تاع الكونغو، تاع الماروك، اثر فينا شويه. ان شاء الله حنا maintenant on aura une semaine classique يكون فيها شوية استرجاع، ان شاء الله تكون خير ان شاء الله. شوية في وقت صعيب بزاف، ونقدروا نقولوا المهمات تاعك كانت بالنسبة لك ناجحه. ناجحة مش ناجحه، الادارة يقول و public يقول. انا هنا je suis salarié مولوديه، donc عطوني مهمة نديرها. حنا ما نخافوش، je suis éducateur، je suis entraîneur، نقدروا نجيبوا مدرب، ما كان حتى مشكل. المسؤولية هي تكليف مش تشريف، وان شاء الله نكونوا قدها، c'est tout. ما نقولكش نتيجة ايجابيه، مليحة l'équipe تاعنا باش نعاودوا نولوا، parce que هذه النقطة ثمينة من في اوت مع CRB، الديربي هذا. نقولوا ضيعنا الفوز اللي عطينا، عندنا ثلاث فرص، surtout التالي هذيك تاع وليد دياجا، ما ربي ما كتبش. نشكر les supporters تاعنا اللي جاوا اليوم عاونونا، ان شاء الله نقول لهم زيدوا وقفوا معنا، مازال عندنا bon groupe، عندنا كاع les joueurs ولاد فاميليا. ان شاء الله بشوية يجينا ال déclic ان شاء الله. والله اليوم هو اللي حفزنا par rapport les matchs تاع سطيف. اليوم كي دخلنا، كنا انا واحد من الناس داير في راسي غادي يسبونا، كي دخلنا زادوا عاونونا وكاع، الحمد لله. نشكرهم ونقول لهم زيدوا ان شاء الله، ونزيدوا ان شاء الله نرجعوا الهيبة تاع مولوديه ان شاء الله. واش كيخصكم اليوم هشام باش قلت لك خصنا ال déclic، خصنا هذاك. راهم يجونا فرص، اليوم جاونا ثلاثة فرص عطيناهم face à face. ان شاء الله منا ان شاء الله عندنا ماتش تاع مديه ان شاء الله. باش قلت لك خصنا غير déclic ان شاء الله. عندكم وقت une semaine préparer الماتش؟ دروك عندنا une semaine، ان شاء الله نبريباريو bien، ان شاء الله فيها بالتوفيق ان شاء الله كاع الجميع ان شاء الله. ربحني وربحتها ودرنا ال nul، وهذا العام درنا ال nul. انا toujours انا ex aequo. C'est vrai، بالك اليوم الماتش هذا يخلينا نكونوا à l'aise، وين كان match difficile. رانا كيما نقولوا رانا في situation صعيبة شويه، même CRB تان راهم نجوزو في période difficile. الحمد لله اليوم un point هذا خلينا نكونوا à l'aise في l'avenir ان شاء الله. C'est vrai، بالك كيما نقولوا départ تاع l'entraîneur و président et tout، بالك اثرت، كما نقولوا اثرت علينا شويه، mais هذه الحاجة كما نقولوا حنا تخص الاداره، ما تخصناش حنايا. حنا رانا des joueurs، رانا نديفونديو ال club هذا. ان شاء الله من l'avenir ان شاء الله تكون الامور مليحة ان شاء الله. C'est vrai، اليوم كنا حابين نفوزوا باللقاء وما نخرجوا من la situation اللي رانا فيها، mais malheureusement on a essayé باش نخرجوا كما نقولوا ب les 3 points، mais الحمد لله un point كما نقولوا رانا راضيين بها. C'est vrai، جاتني occasion بالك قادر نماركيها، même l'arrêt تاع ال gardien تاعنا، كما يقولوا سيدريك اللي عنده l'expérience et tout، بالك هو اللي جبدها. مش هاد l'occasion اللي بالك اللي contraire اللي تخليني نخدم، تخليني كما يقولوا امن ب les qualités تاعي، وان شاء الله في الماتش الجاي ان شاء الله تكون حاجة واحدة اخرى ان شاء الله. C'est vrai، دوك عندنا 2 jours repos مور الماتش، نتمنى نريحوا شوية ان شاء الله باش هكذا عندنا سيمان ان شاء الله نبريباريو à l'aise ان شاء الله. Bon، احنا كما قلت لك رانا كما نقولوا رانا نديفونديو على ال club هذا، رانا خدامين في الفريق هذا. كما يقولوا يجي ماتوي ولا n'importe entraîneur نخدموا معاه، كما يقولوا اللي يمد plus l'équipe، هذاك هو كما يقولوا l'intérêt تاع l'équipe avant tout. Bien sûr اثر علينا، parce que تحب ولا تكره les joueurs هذو les joueurs صغار، ماشي موالفين ب la pression في les équipes ديالهم، ماشي هكذا. C'est vrai، مولوديه كبيره، بصح لازم يعاونونا، لازم يكونوا معنا. انا رانا في la période difficile، لازم كاع بيناتنا نتحكموا كاع يد في اليد باش نخرجوا في la situation كيما juste les résultats. هذا ما كان، ما تخفاش بليك في ال championnat خسرنا غير un match contre سيتي، بصح مولوديه واش تحب دير، ان شاء الله ربي يوفقنا، هذا ما كان. شفتوا مباراة كانت متكافئة، وين كنا قادرين نربحوا كما كنا قادرين نخسروا. دوكا النتيجة هذه كما يقول لك متعادله، تكون نتيجة ايجابية normalement par rapport المباراة تاع جنات وبارادو. حنا دوكا نوجدوا الماتش تاع سطيف السمانه الجاية. ودوكا واش نقول، دوكا حنا باين علينا صعبان باللي كنا متاخرين شوية في الخدمة، دوكا بدا يبان علينا التعب، بصح دوكا مع ال coach عطانا 2 jours repos، سمانه جايين نطاكيو الخدمة وين لازم نديرو نتيجة ايجابية في السطيف. حاجة باينة تودينا parce que كيما كنا قادرين نربحو كنا قادرين نخسرو، كيما شفتوا المباراة كانت متكافئة ما بين الفريقين. حاجة باينة حنا ادارة للنادي الهاوي معاونتنا بزاف ونشكر على ال geste هذا، ان شاء الله يكملوا معنا، والادارة تاع حاليا الشركة تاع بوحفص ان شاء الله يعاونونا خلافهما باش نديرو نتيجة ايجابية ونديرو حاجة مليحة عام سنة. Nul, je peux dire que on a regretté un peu parce qu'en première mi-temps, on a eu des occasions, on n'a pas pu marquer. Le football, c'est comme ça aussi. Tu gagnes ou bien tu perds ou bien tu fais match nul. Dieu merci, on n'a pas perdu, on a eu un point. Bon, je pensais que c'est pas mal aussi. Oui, bah, en fait, avec les entraîneurs et puis le soutien de le beau public aussi, des supporters, vraiment, on leur remercie beaucoup. Parce que chaque fois, chaque match, ils sont massivement pour nous soutenir. Donc, je remercie les supporters, tout le staff et puis mes amis aussi. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Donc, comme ça, on va continuer de travailler pour continuer le reste du championnat, إن شاء الله. Bah ouais, bah, de physique aussi, bah, en fait, on joue avec trois récupérateurs. Moi, mon point fort, c'est milieu défensif, jouer devant la défense. Devant la défense, bon, aujourd'hui, voilà, aujourd'hui, j'ai joué un peu d'avance par rapport aux d'autres jours, mais par rapport aux d'autres jours, mais c'est du football, donc comme je suis polyvalent aussi, je suis obligé de jouer n'importe quel poste aussi. Ouais, c'est un déplacement, c'est par rapport, on va jouer comme des autres matchs, hein. Donc ça ne sera pas un match facile, bon, on est obligé, hein, le championnat, donc tous les matchs sont finales, hein. Ouais, merci beaucoup. نقول لك c'est bien dommage parce que دخلنا لقاء بنية الفوز، كان لقاء شوية مزير tactiquement من الخصم، ما قدرش يخلينا المساحات باش نكريو بزاف des occasions. طاحت لنا deux occasions première mi-temps، dommage ما قدرناش نسجلوهم. بعد deuxième mi-temps كنا نلعبوا بحد سواء حنايا ولا سواء الفريق الخصم، وانتهت النتيجة على نتيجة التعادل. الحمد لله، إن شاء الله نخلفوها في اللقاءات الجايين إن شاء الله. وحنا يا كيما الناس كاع على بالهم كنا لازم علينا نربحو، بصح الله غالب، هادو les matchs c'est un derby، دخلنا بنية الفوز وكرينا les occasions، مدينا à fond. هاد الحاجة اللي ما حش تخلينا ندمو عليها، بالك في la suite تاع ال championnat نكونوا à l'aise ان شاء الله. Oui، راك تعرف لعبنا لقاء عندنا 4 ايام، مدينا à fond فيه، بالك شوية la fatigue اللي طاحت علينا، وانا كان عندي شوية اصابه خفيفه، ان شاء الله ما يكون غير الخير. واش غنقول لك، دوك اللقاءات راهم جايين، بالك كل 3 ايام نلعبوا ماتش، ان شاء الله نحضروا لهم bien كيما يلزم الحال ونكونوا واجدين ان شاء الله. بال capitana كما يقولوا، بالك هذا تفكير مليح. واش غنقول لك، الحمد لله، انا راني فرحان بالعودة تاعي، ان شاء الله نديروا موسم شباب ونحطوا الفريق في المكانة تاعو ان شاء الله. Que الماتش بالك كان équitable، دخلنا بالعزيمه تاع فوز، la preuve que en première mi-temps كنا قادرين نسكورو par deux ولا trois occasions تاع بشو ولا تاع شتال. Malheureusement اليوم لقينا un grand شتال في les surtout en première mi-temps. Malgré ça ثاني l'UMC ils étaient bien en place, ils étaient, c'est-à-dire contrôler l'effectif تاعنا، l'équipe تاعنا. هما ثاني راطاو en premier temps, deuxième mi-temps ثاني هما راطاو. C'est pour ça je dis que le match nul est équitable. Bon, c'est vrai, on a raté deux points, mais vu كي تشوف la situation تاع CRB وكلش و l'effectif، toujours نقول لكم راكم تعرفوه جديد 90%، ومدوا l'effort. C'est vrai كانوا des erreurs, c'est vrai كانوا بزاف صوالح اللي نداروا، بالك quelques joueurs ما ils étaient pas dans le match, mais malgré ça كي تشوف كاع، c'est-à-dire que le rendement en général تاع اللعابه و le match nul، نقول équitable، يعطيهم الصحة هما، ومازال مازال الخدمة لقدام ان شاء الله باذن الله. Bon، ما يخفى لكش باش بالك كان deux ولا trois joueurs واحد اخرين، كان واحد اخر في ال milieu، بالك واحد اخر في l'attaque، بالك واحد اخر في ال défense. Mais في le derby ثاني ça s'annonce شوية difficile parce que كاين une pression على اللعابه، كاينه une pression على اللعابه ثاني وكاينه. باغيين يديروا un grand match، باغيين يديروا un résultat positif. C'est pour ça des fois les joueurs يخرجوا à côté malgré تكونسيهم وتموتيفيهم في la semaine ولا réunion technique، mais des fois اللي يكون عنده l'expérience يفوت à côté. Donc mais malgré ça il a défendu، دار صوالح ملاح ودار صوالح négatifs. Donc انا نتمنى à l'avenir ان شاء الله يتحسن المستوى تاع اللاعبين تاعنا كاع. Sinon chaque fois نقولها لكم، chaque la 3 la 4 je crois. Bon، chaque fois نقول لكم باللي بدينا retard. ال CRB بدات le 6، انا بديت معاهم le 26. Les matchs amicaux بالك درنا واحد 3، ماشي بزاف. L'effectif à 90% من ال gardien، les 4 compartiments جدد، ce qui fait غادي نلقاو هادو les difficultés. Mais كاع malgré ça بدينا moins 3، رانا plus 2. لعابه malgré ça راهم يديروا des efforts، malgré راهم كيما تقول يطيحوا des blessés، même ما خرجنا لي ريدا blessé ثاني، quelques joueurs ثاني blessés. عندنا هذاك النقص في اللياقة البدنية ثاني، physiquement on est pas bien. Donc même قضية les automatismes بعض بين اللعابه، la cohésion ثاني شوية ما كاينه des déchets. ان شاء الله نتمنى انا je travaille sérieusement، même اللعابه ils écoutent، راهم à l'écoute، يخدموا كلش. Bon، نخدم ب l'effectif اللي عندي certes. الفريق يلعب بلا قلب هجوم. الله غالب، الله غالب، الله غالب. انا on essaie même des fois بالغ ولا باش كي نديرها en pointe ما نحاسبهاش بزاف، باش quelqu'un qui manque d'expérience، un jeune qui قاد يروح في les côtés، يروح bien، راني نديرها en pointe. الله غالب، ما عطاه deux pointes، il a essayé. الله غالب، l'expérience بالغ كذلك باي contre l'équipe تاعه باي يدير un plus، بالك فات à côté. Mais malgré ça راطا في deux buts، surtout هذاك تاع الراس وكلش. حنا on essaie de travailler زعما في la semaine تاعنا ان شاء الله. ما يخفلكمش بلي درنا un match ثاني في la semaine contre وين كنا خاسرين ولينا في score، alors que ما راناش préparés. Alors par contre l'MCA راهي préparée لينا، كي enchaînent les matchs، بداو قبلنا، عندهم les matchs في les jambes قبلنا، عندهم effectif، عندهم l'ossature. Donc حنا bon نقول انا نقول la bonne voie شوية شويه. ونتمنى ان شاء الله نحسنوا الوضعية تاعنا من هذا استاد النتائج، وان شاء الله ثاني يتبعوا الادارة باش اللي ما نبغيش ندخل فيها parce que نبغي نهضر تكنيك. اليوم مسيرين على غير العاده، يعني اليوم كانوا مسيرين مع الفريق، كانت اجتماع، يعني بوحفص ما راحش يكون رئيس شباب بلوزداد، نحاو رئيس بوحفص. يعني بصفتك مدرب تاع شباب بلوزداد، هل هذا الشيء يعني يحرك؟ هل هذا الشيء يعني c'est bonne chose pour شباب بلوزداد؟ Surtout اللعابه يحرموا، parce que كل يوم ils s'inquiètent على المستقبل كاع، même staff technique médical ولا matériel ولا كاع الناس سما ils s'inquiètent. بصح ما يخفالكش هادو les dirigeants اللي جاو ما جاوش اليوم، راهم يجوا من ال premier match، هما يديروا les primes. هما ثاني هادو ce sont des enfants تاع club، ce sont des anciens dirigeants، وراهم يديروا les primes ويحضروا في les moments difficiles. كي نعيط لهم يوقفوا يريقوا les problèmes، même يريقوا les problèmes تاع الاقامه، des fois l'hôtel انا خلصوا لي en deux fois، des joueurs ثاني. Donc ان شاء الله تكون une entente في la famille بلوزداد. ان شاء الله كاع les actions، ان شاء الله كاع les hauts placés اللي يبغي، parce que هذا الفريق عنده تاريخ وعندها قاعدة جماهيرية لاباس بها. C'est un grand club، il faut pas laisser tomber غير كيما هكا. ماشي نقارو غير شركه، كاين des gens اللي قاعدين يجيبوا un plus وهم يقارعوا علاه. ما انا j'aime pas كون نشوف هاد l'équipe في la deuxième division. Donc ماذا بينا c'est le moment واللاعب ils ont besoin، هاد الناس les dirigeants تاع ال CRB ils ont besoin même هاد la présence اللي تشوفوها هنا، ça donne un effet psychologique اللعابه تاعهم. ماذا بينا راهم يشوفوا l'équipe، l'effectif هذا، l'effectif راه جديد 100%. Donc وال maintien ça joue difficilement اللي نهضروها. راكم تشوفوا، انت قلت لي باللي راكم تكملوا difficilement، oui، parce que équipe بدات mal، recrutement، préparation، mais on essaie toujours، j'ai l'espoir. نخدمهم، même لعابه ce sont des professionnels، on essaie de نطلعوا المستوى تاعنا باش نجيبوا النتائج الايجابية ان شاء الله.